اتحداك حسون ال team 20 kill. finish يرحم جدك finish حسوني فنشو. يا وحش يا أخو، بالسيف، يا no. وحش. هذا ربنا يا ولد. اللوبي يلا. يا محمد. جوب جوب. ويلي ويلي. يا إلهي. يا الهي. مرحبا شباب بنات، كيف شاء الله تكونوا بخير؟ تمام حالكم؟ قبل بداية الفيديو صلى على محمد عليه الصلاة والسلام. فيديو اليوم يا جماعة الخير، صديقي تحداني، كنا فايتين game وصديقي تحداني اني اجيب 20 kill، وكان هو ميت و squad ي كانوا ميتين، وتحداني اني اجيب 20 kill. بتمنى يا جماعة الخير من الكل اكتبي تحت في التعليقات توقعاتكم، هل جبت ال 20 kill ولا لا؟ يا جماعة الخير الفيديو مرة اسطوري وما بدي احرق لكم اكثر من هيك. شكرا لكم على الدعم الاسطوري، الله يخلي لي اياكم يا رب. وهلا بتركم مع الفيديو مشاهدة ممتعة. يا إله كم شكون. يا إله كم شكون. ولع ال one shot. والله دون لو دمي كامل ومحمد كنت اقدر اعمل، بس دمي كامل. ساعدنا وصلنا. حي العيون ابو العقارب والشباب. والله ضربوا اخر درجة. هاي طلعوا لنا، طلعوا لنا حسنا، طلعوا لنا. وراك وراك وراك، دير بالك فوق. يا ويل ضرب مو ضرب اصحاب. هلا. يا ويلي. اللوبي ولاد. كفو كفو finish 11 18. اعطيني بس تفنيش، انا ملك التفنيش. والله بدها بعد هالايام هاي. شو عم بيسوي هالمخلوع؟ يا حرام عليك يا حسان. ابو جوني. في ناس صور بيت المدرسة. انا صف. نو. لا لا اثنين، ها دير بالك يسار. دير بالك ال Vector معلم. واحد. حسون. كيف نوكك كنت جوا ولا شوف شوف فوق؟ ما تفنش. شو كم واحد؟ صار finish يرحم جدك finish حسوني فنشو. يا وحش يا أخو، بالسيف، يا no. وحش. هذا ربنا يا ولد. اللوبي يلا. يا محمد. جوب جوب. ويلي ويلي. يا إلهي. يا إلهي. انت تعمل ايه يا ولد؟ والله رزلهم. يا حرام. ليش ما تسوي الاغنية لك حسوني؟ سوي ما بعرف. سوي عندي اللي بيسوي لحمودي ابو حسوني Free Fire. حسوني Free Fire لما جي لمين هيك؟ حسوني على ال keyboard yeah. لك لا والله ما انا تحتك تحت قدامك قدامك. يا ويلي علاق اللي عنده. هلا بيطلع الطلق كلهم. Vector هذا ما هو. كفو. هاي اعطيكم بربك شوف هذا لبس مليون مشتركين، هي شنطة مليون مشترك. اجت سيارة ثانية ها. كفو. يعني في سيارة ثانية مزبوط. الشجرة. بدي sniper يا الله. اتحداك حسون انت 20 كيلو. يلا. عم بالفرد الدم. ضمن يجاكم الموت. لازم تضربها بالسقف. تجر بالسقف. ايوه. كرت حاطط لغم والله. على فكرة يا جماعة صارت هالشغلة قديمة، كنت حاط لغم عند مطورة الدرع. ما عاد حد يسويها. لا لا شلون شلون. شارك في عالم حسونة عندك. والله لا يعجك. يا ولد كم واحد. لا كمان. اوف العج وينك معاهم 30 يا قنبلة. ولد. شوف طلع برافو. واللي بك كنت بلعب معهم ال one shot. One shot. هدول نفر ما بدهم one shot. يا ويلي. على اللوبي ولك. والله. على اللوبي ولك 17 kill. يلا. انا قلت لك بدي اجيب فوق ال 20 kill، طول قلت لك تحديتني وجاء الرد ما قاسي. ثلاثة. خلينا نشوف. مساء الخير لقدام يا اهل حرب بابا. اوه في squad كامل. شوفوا. ثلجك ثلجك ضلعي. يا ما في ويلي. غيرهم، ما في غيرهم، بس هدول آخر squad. يسارك يسارك ال bot طلع من السماء. ما عم يموت. ما مات. هذا ال zone قوي ولو ليش ما عم بموت؟ يا اخي يا حرام، راح لفوق ال 20 kill. انا قلت لك فوق ال 20 kill. لا تخش. لا لا خسرت خسرت. بس يلا المهم نجيب 20 kill. لا حبيبي اتفقنا فوق ال 20، يعني 21. شو بدك؟ هلا هذا الي شو بدك؟ خلص جيب 20 رابح. لا والله تحديتك على 20 صح؟ ليش كسر؟ قال لك انت نفر غشاش. وين الرابع؟ شرد بس هذه طلعت برا ال zone. انا dead، ها انا dead. بس بربرو بجيبك head. مسك لاي high ground. عبي عبي ده. أوه، ما جاب ال 20. يا 19 كيلو متر. يا يلا GG GG. Okay يا جماعة الخير، لو نوصل نهاية الفيديو، اتمنى انكم استمتعتوا بالفيديو مثل ما شايفين يا جماعة الخير. والله اعطاني one shot يا جماعة الخير، جلدني جلد والله ما يا جماعة الخير ما كنا مستهون، بس انه قلت اني قلت one shot. فالله يسعد لي اياكم يا رب. شكرا لكم على المشاهدة، وهلا بشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم.